ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أجدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين. فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة فإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحفظنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى أسحار الأعمال فقبلنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وانصر لنا ولا تنصر علينا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم يا من لا تراه العيون يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغير الحوادث ولا الدهور. يا من يعلم مساقيل الجبال ومكايد البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا يواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل يعلم ما في غاره ولا بحر إلا ويعلم ما في قاره. إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية من الذنوب كواقية الوليد. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهرانا على الناس. يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمورنا؟ إن لم تكن صاحبا علينا فلا نبالي غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وسلوا عليه أمر الدنيا والآخرة أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا سخطك. ولك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولا
قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم إنا ضعفاء، اللهم إنا ضعفاء، وقبل في رضاك ضعفنا، وخذ الخير بنواصينا، وللإنسان منتهى رضائنا. اللهم اغفر بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت رجل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفرته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا مصاب إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته، ولا حاجة ولا تاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أجدنا بتأييدك، اللهم أجدنا بتأييدك، اللهم أجدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام، اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام، اللهم ثبتنا كتثبيت الأنبياء. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين في مشارق ومغاربها. اللهم احفظنا المسلمين من بين ايدينا ومن خلفنا، من بين ايدينا ومن خلفنا، وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا، وجئنا بالله ربا. فرضينا بالله ربا، فرضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم صل
صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد بالليل إذا يغشى وفي النهار إذا تجلى اللهم صل على محمد في الآخرة والأولى اللهم صل على محمد عدد قدر الأمطار وصل على سيدنا محمد عدد ورق الأشجار وصل على محمد عدد ورق الأشجار اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ ہمارے حال آمین اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما آمین یا اللہ ہمارے جرم عزیز کو معاف فرما آمین اے اللہ ہمارے جرم عزیز یہ ہے تیرا دین مٹتا رہا ہم دنیا کمانے میں لگے رہے اے اللہ ہمارے جرم عزیز کو معاف فرما اے اللہ ہماری سیئات و حسنات کو تبدیل فرما اے اللہ ہمارے جرم اللہ کی نفرت پیدا فرما اے اللہ تیرا کی نفرت ہمارے جرم میں پیدا فرما اے اللہ اپنی ذات کی ذات میں ذات تعلق نصیب فرما اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا دے اے اللہ تو رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر اے اللہ اپنے عبادت پر اپنے تلاوت پر اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما آمین یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق نصیب فرما اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا دے اپنے رضا والے کاموں پر ہمیں مجتمع فرما اپنے رضا والے کاموں پر ہمیں ثابت قدم فرما یا اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دل میں راسخ فرما جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں ہم اس سے اس ایمان کا سوال کرتے ہیں تو بدل فرما کر طرف فرما کر یا اللہ نے ایمان صحابہ سے مزین فرما ہمیں ایمان صحابہ سے مزین فرما اے اللہ ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما دعا اور بھارت زود و عبادت صبر و قناعت کو نصیب فرما اپنی ذات کے ساتھ میں ذات تعلق نصیب فرما اے اللہ اپنی ذات کا ہمیں خود نصیب فرما اپنے ذکر پر اور شکر پر حسن عبادت اور حسن تلاوت پر اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما لیکن کی حقیقت ہمارے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر وہ عاشق معلومات کو مجھے حفاظت فرما یا اللہ مجھ کو مسرات کے سمندروں سے نکال کر انہیں نیکی کے راستے پر ڈال دے اے اللہ ڈوبنے والے کو تو ہی بچا سکتا ہے یا اللہ ڈوبنے والے کو تو ہی بچا سکتا ہے مدد فرما کر کرم فرما کر اے اللہ ہمیں گناہ کے سمندروں سے نکال کر ہمیں اطاعت کے راستے پر ڈال دے یا اللہ تو بڑا کریم ہے بڑا رحیم ہے اے اللہ تیری رحمت تیرے وقت پر غالب ہے اے اللہ تیری رحمت تیرے وقت پر غالب ہے یا اللہ اطلاعات کے قابل نہیں ہے یہ اطلاع کی ضرورت نہیں ہے تو بغیر اطلاع کے نوازنے پر قادر ہے مدد فرما کر کرم فرما کر اے اللہ مجھے مسلمہ کو عالمی سطح پر مجھے مسلمہ کو اطلاعات سے نکال کر اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما اے اللہ مجھ کے حال کر رحم فرما یا اللہ مجھ کے حال کر رحم فرما یہ میرے جنتی کے پاپوں سے بنی تھی یا اللہ باطل کے نرغوں میں ہے مدد فرما کر کرم فرما کر اے اللہ عالمی سطح پر ایک ایک فرد مجھے حفاظت فرما ایمان کی حفاظت فرما اے اللہ مجھ کے عقائد کی حفاظت فرما اے اللہ مجھ کے جانبان کی حفاظت فرما اے اللہ تو بڑا کریم ہے اے اللہ تو بڑا حلیم ہے اے اللہ ہمارے گناہ تیرے علم کا مظہر ہے اے اللہ ہمارے گناہ تیرے علم کا مظہر ہے تو اپنے علم کا نیمت واجب تو میں مجھ کو نبی حال پر رحم فرما اے اللہ میں تو مسلمہ کو اجتماعی طور پر سارے عالم میں گناہ کے راستے سے نکال کر اے اللہ ہدایت کے راستے پر ڈال دے اے اللہ